الو السلام عليكم. الو. السلام عليكم اختي. السلام ورحمة الله، واش راك مليح لاباس؟ والله غير لاباس. انت شكون معايا باكي معليش؟ معك جمعية خيرية تعقب فترة رمضان العام 2020 ان شاء الله. الله يبارك بخير وشاكم. ولا غير لاباس الحمد لله، تحت الحمد شعار لله. أعمارنا أعمالنا يا فاعل الخير أبشر. الله يبارك، من الشعار تاعكم وشباب الله يبارك. بلا مزيان. الله يخليكم فرحتونا. ماشي مشكل، هذه حاجة يعني حاجة مليحة نقدروا نديروها مع نابورت إنسان. الله يخليكم كثير والله. الله يخليكم فرحتونا بزاف. نعم. أعطيني الاسم الكريم إذا حبيت. الاسم جلال. الله يبارك. قل لي جلال. نعم. راح تقرب عندنا ان شاء الله باقرب وقت. الجمعيه نتاعنا جايه في بلديه بوغارة الى تعرفها، ولايه البليده. نعم ماشي مشكل. اعطيني رقم نتاع الهاتف تاعك الاول. رقم الهاتف الاول 05 53. صح، نقدروا نسجلوا هذا الرقم فقط. قل لي ميسيو جلال. نعم. راح تتكلم مع المدير تاع الجمعيه نتاعنا. المدير تاع الجمعيه هذا المدعو حمدان خان. حمدان خان. وانا كصفتي عضو في هذه الجمعيه حياه سبيرتات. راح تتكلم مع هذا المدير تاع الجمعيه حمدان خان. باسكو الاخ الكريم المدير هذا لازم يتكلم مع الناس هذو اللي راح يدوا معنا في رمضان. ماشي مشكل اختي. راح تتكلم معاه، هو راح يتكلم معك باللغه الهنديه. الهنديه؟ كيفاش ندير اختي؟ انا ما نعرفش الهنديه. معليش راح نسهلها على خويا. راح تتكلم معاه تقول له كلمه واحده، هو راح يتكلم معك باللغه الهنديه ايتو. انت راح تقول له زندگی. زندگی. الو. بون خويا راح نجوز لك المدير تتكلم معاه. ماشي مشكل، زندگی وبرك. ماشي مشكل. اكزاكتومون. نيهاكا. الو. ماشي الهنديه. زندگی. نيهاكون كسم هاكو. يا زندگی. كسم زندگی. كسم ني هاتشا بيسم. يا ودي زندگی حصلتني المراه. زندگی. هي كسم سي نا بوكا كي كسم هو. انتو الشاوي يقولوا زندگی. زندگی. يا خوتي. اش خويا؟ السلام عليكم. قلت لك رايحه غير زندگی. والله يا خويا قالت لي المراه مع زندگی والله يا خويا غير انا بالدموع. والله ما حق عليكم. صاحبي حكمتوني يا اخو. عرفتني. ما عرفتك شكون معاك؟ كريس دي زد. هذا انت يا اخو والله. الكاميرا كاشي ما جلست معك وحكيتها لي يا اخويا. حقك. اسمع والله غير حقك. والله غير قوصتو تاعي وضحكنا معاك وراك جلست معايا ضحيه رقم 15. صحتك. الله يبارك يا اخو. ماشي مشكل. الله يخليك يا اخو. زندگی. يا خويا ربي يحفظك. صح. ربي يخليك. صح اخويا صح. اي يا اخو.